لا راني خدمت كيما كنا نقولوا قبات، راني خدمت لي بانس، هما لي بانس الكتف هادي فوقهم، درت البانس من القدام، ديك الزيادة درناها بانسة، الزيادة اللي كانت في السروال في القدام درناها بانس، ودرنا خيطنا هادي فوقها. دوكا راني باغي نبلع السروال. سلامي الحار للأستاذ سرور المصري الخياط. شرفنا بالاعتراف النبيل، قال الجزائريين يتبعوا، راهم يتبعوا فيه، انا معاك ان شاء الله نتبعوك كيما قلت. حنا ما انت ما تبخلش وحنا ما نبخلوش ان شاء الله. والاستاذ كمال من العراق هذا وين تعرفت به، جزاهم الله كل خير. هاتا هاكا ومن بعد نبلع السروال، نجول لهنا تالي، وما تبغي تبداه منا ولا تخدم هاك وتبدا من الرول وتجي جاي. اليوم الحمد لله والله لا وسائل التعلم راها كثيرة، والله يجازي الأساتذة، غير اللي بغى يخسر قش الناس، الله يرحم الوالدين خدموا خدمة نقية. الخياطة دائما خرج على الخيط الاول، تخرج على الخيط الاول نيشان فوقه، باش ماشي كي تقلب لاسانتور كي تقلبها ما تلقاش دير ديفو ولا حاجه زعما يعني خارجه هاك ولا هاك، تخرج على الخياطة الاولى باش تعطيك الاتقان ولا فينيسيون. دوكا هاد الزياده هادي نقطعوها ونكملوا خدمتنا.
ايوا كي نديرو هاك نجيو للعبار تاعنا عندنا 54. ها انا محددين 54 انا دايرين وين بقات من النقطة تاع 54 واحد ادمي هكا، واحد الان سنتيم ونصف، واحد سنتيم ونص. ها ادمي واحد سنتيم ونص، نروح لواحد سنتيم ونص ونخيطو، نبلعو السنتورة هي الاولى، ما نبداوش من تحت، نبداو من الفوق، من نقطة نهاية العبار. كيما هكا تبدا من هاد النقطة هادي، النقطة تاع من لاسانتيون، تخلي هذا محلول مازال ما تبلعش، تتأكد من العبار نتاعك ومن بعد بلع، ماشي تبلع ومن بعد عاد تعبر، لا نخيطو شوية ونعبرو، قال كول وقيس، مفهوم؟ كول وقيس يعني خدم شوية وقيس العبار تاعك، واش هو راه نيشان ولا ماشي نيشان. ها هي الحمد لله رب العالمين، ها هي، ها هي نيشان العبار، راه نيشان الحمد لله. 54 العبار راه نيشان 54، وكنبلع لاصانتو تاعي. ها ماذا بكم الخياطة تكون جوج خيطات. ما نطولش في الفيديو، دوك كي نكمله راني نولي نوريكم كامل ان شاء الله.